120 مليون والسكنة واجدة وشراولها كبش والمساعدات بالملايين. لمرأة جزائرية أم لثلاث أطفال كانت في الشارع، واحد دار لها فيديو تبيع في الماء، قالها مدي لي قرعة ما، مدت له كصدقة، ومن تماك بدأت حملة المساعدات، وحاليا راهي بخير وزادوا لها حتى كبش العيد. الحاجة اللي مازال ما فهمتهاش كو انه هاد المرأة كاين بزاف نساء اكثر من الحالة تاعها وراهم في الزنقة وراهم يبيعوا في الماء وراهم متمردين. شوالا هاد المرأة كيما نقولوا جاوها مساعدات بزاف، وكاينين بزاف ناس قاعد يقولوا لك هذه كيفاه شابة وبنتها شابة قاعدة في الزنقة. من وين تا ولا الزين ولا الجمال معيار للإنسان؟ وربي هو اللي خلقنا في هذه الدنيا، ماشي حنا خلقنا رواحنا، parce que كون جينا نخلقوا رواحنا كون رانا كاع آية في الجمال، كاع شابين وكاع عندنا مميزات والحمد لله، وربي كرمنا بعقل عن باقي الحيوانات. بصح باش يوصل الانسان الجاهل اللي يقول لك هذه شابه ويعاونوها، يعني الناس ولا تدير الخير ولا تدير الصدقة بالمظاهر. يشوفوا وحده عينيها خضرين يقول لك اوه هذه اللي قلها تعيش حياة الرفاهية، يشوفوا وحده رقيقه ولا متشبه الوالو ولا مشي شابه ولا ملهم، يقول لك بلي هذه اللي قلها تسكن مانيش عارفه انا تسكن في المقبرة، يعني انسانه ما عندهاش الحرية باش تعيش في الدنيا وتولي مليحة. وكانوا كاينين زوج نساء هي واحدة اخرى نفس الحالة تاعهم، هذه الانسانة لقات مساعدة ولقات دعم، بصح الانسانة الاخرى ما كاش اللي تجاوب معاها على اساس انها ماشي شابه. وحاجه واحدة اخرى اللي ما فهمتهاش كو هذه الانسانة malgré كانت تبيع في الزنقة وكاع، بصح ما يبانش عليها الهم، يعني تبان انسانه normale تهدر دير فيديوهات عادي. ورماركيت واحد الحاجة، راحت مع واحد السيد كان يكاميري فيها، وفي الليل دخلها الحانوت باش تاكل. انا مازال ما فهمتش هاد المراة ما عندهاش الراجل اللي يحكم فيها، ما عندهاش يعني اب ولا حاجة، كاع نقولوا ما عندهاش، بصح المراة تخلي روحها شوية عزيزه، ما تقعدش في الحوانيت خارجه في الزنقة، داخله معاه في المغرب، داخله مع حانوت وهذه كاميري فيها. الانسان يكون شوية عنده عزه نفس. والله مرات ما نصدقش انا هاد الناس اللي يلعبوها هكا برا وكاع، parce que كاينين بزاف يلعبوها ملاك وما عندهاش بزاف. صرات تاني واحد الحالة، واحد الانسان قال لهم انا جيت للجزائر، يعني هو انسان كان في l'Europe وسرقوا له صوالح وقال لهم عاونوني، وما كان لا سرقوا له لا والو. السيد زعق على الناس وكذب ودا شكاره تاع الدراهم وراح. الناس بزاف راهم يديروا الفقر، راهم يلعبوها فقراء باش كيما نقولوا حنايا يلاقوا مساعدات بالمجان. انا تاني قادرة نخرج برا نلعبها لكم حاجة، زعما نلعبها لكم باللي قليله، نقول كاش واحد يكاميريني، من بعد نحط CCP تاعي، اي يولوا يعيطوا لي الحوانيت، يولوا يعيطوا لي الناس، ونتلاقى المساعدات. بس كل انسان محتاج عمره ولا يقول لك ان انا محتاج، وقليل وين يبان في مواقع التواصل الاجتماعي. واصلا بنادم ما يكونش عنده يحشم. انا واحدة من الناس يكون ما عنديش، يعني نحشم باش نقول الناس ما عنديش، parce que الناس يجرحوني ويقولوا لي كلام خايب. انا حسيت واحد الحاجة بلي هاد المراة جوغ المساعدات اللي كانوا عليها بالملايين، وهذيك المراة الزوجة يعني علاش ما بانتش، ما كاش اللي يهضر عليها، ولا علاش ما تقاسموش يعني الخير منها. على بالنا بلي الرزق، بصح الرزق ماشي يعني لهذيك الدرجة. كاين اللي غادي يقول لك لا وحده رزقها جا ورزقها ما جاش، وهذيك الانسانة على ما تقاسمتش الرزق مع الاخرى. وعلاش انا هاد الانسانة حسيتها لعابه يعني من الاخر، parce que باش توصل لمراه محتاجه وما عندكش تروحي restaurant مع واحد يكاميري فيك وفي المغرب، c'est-à-dire انت انسانه راضية وبو محلول. انا نفهمها كيما هكا. والمجتمع الجزائري يتمشى بمعيار الزين، سما اللي ماشي شابه وربي ما خلقهاش يعني واو، ولا عينيها زرقين ولا blonde ولا عندها la taille، سما في الجزائر ما تخدم ما دير والو ما تتزوج. المجتمع الجزائري يتمشى على فكرة تكون عندك la taille، تكوني blonde، عينيك زرقين، شعرك صفر، الا تكوني مانيش عارفه انا كارداشيان، ويلا نهار اللي تكوني كارداشيان المساعدات بملايين، الخدمة، تكوني قاعدة في دارك تيعيطوا لك يقولوا لك عندك سكنه، عندك كبش، صاي عندك مليار دخلك. والله تبقوا حايرين. الوقت اللي وصلنا له الصدقة ولات بالوجوه، الناس ولاو يقيموا بالمظاهر. سما اللي ماشي شابه ولا اللي ماشي شباب ما عندهمش الحرية، حرية العيش في المجتمع، وما عندهم يعني ناس ما يقدروا يديروا والو. حي على الدنيا كيفاش ولات، حتى الخير ولا بالوجوه، والله المستعان. وراني remarqué واحد الحاجة بلي كاين بزاف نسا راهم يقعدوا برا ويبيعوا الماء، même المنطقة اللي نسكن فيها انايا راهم يديروها بزاف. و problème كون تقولي لهم يعني كاينه خدمة ولا روحوا تخدموا ما يبغوش. هادي راني نشوف فيها بزاف، و c'est vrai الخدمة راهي قليله، بصح كاينين وحدين ما يبغوش يخدموا. هاد العقلية تاع يعني تاع هاكا يجمعوا في الطريق وكاع دايرينها غير بالعاني، وكاينين وحدين يخدموا الدعاره غير باش يجمعوا برا ويجلبوا الزبائن. ورانا نشوفوها في السوريين بزاف هاد الحاجة، راهي السوريين راهم يقعدوا برا يخدموا الدعاره باش يجيبوا les clients ويلعبوها لكم، ما عندهمش يبيعوا قروع الماء. هذا الظواهر شفتهم انا بنفسي ومجيتنا كاينين هاد الحالات، والله المستعان. والناس وتعلموا نهار يديروا الخير، ديروا الخير لوجه الله، ما ديروش على المظاهر، parce que كلنا كما قالك سواسية، وحنا كاع شابين وما كانش انسان خير من انسان، وكاع كاملين كما قالك، وكاع فينا النقص والكمال لله. وهذه تاع هذه شابه وهذه ماشي شابه، parce que الزين في القلب والجسد عبارة عن طرف اللحم، يجي نهار اللي يتفتت ويجي نهار اللي ياكله الدود. وما تنساوش الاشتراك في القناة وخلوا لي رايكم في les commentaires وقولوا لي يعني كيفاش فوتوا اجواء العيد، وما تنساوش j'aime و abonner، ونتلاقوا في الفيديو الجاي.